برضه هنكمل مع بعض سلسلة شرح جوجل درايف بالتفصيل بالعربي. برضه القائمة اللي على اليمين دي هنا أنا عارض كل الملفات بتاعتي اللي أنا منشئها. في اللي تحتها لو في فايلات مشتركة معايا مع حد تاني عمل لي فيها شير. وهنا دي آخر حاجات أنا فتحتها بيرتبها لي من أول النهاردة والشهر اللي فات. في المميزة بنجمة الحاجات اللي أنا بعمل عليها ستار عشان مثلا بخشها كتير عايزها تبقى باينة عندي. طب ازاي اعمل على الحاجة ستار؟ ملفاتي اهو، انا جيت على الفايل ده وعايز الفايل ده مثلا اقف عليه واعمل اهو ستار اضافة الى الفئة المميزة. الفايل ده كده اتضاف. عايز ده مثلا برضه نفس القصة. لو جيت دخلت على القائمة هيظهر لي الفايلات اهي اللي معمول عليها ستار او اللي مميزة بنجمة. واخر حاجة في العمود اللي عندي هنا المهملات دي السلة بتاعت المهملات اللي اي فايلات انا لغيتها بتظهر في المكان ده. وفي اخر تعديل الفيديو ده انا مسجله يوم 2/10/2020. في تعديل كان زمان الفايلات اللي انا بمسحها كانت بتفضل موجودة في سلة المهملات ما بتتشالش منها. في اخر تعديل خلاص من اول سنة 2021 ان الفايل لما هيتلغي تماما حتى من سلة المهملات، مش هيبقى موجود في سلة المهملات تماما. يعني دلوقتي لما لغيت الفايل هو راح سلة المهملات، لو انا عايز اقف عليه واعمل له استعادة برجعه تاني، عايز احذفه نهائيا بحذفه نهائيا الحذف نهائيا. انما من اول 1/1/2021 الفايل مجرد ان انا ملغيه هيتلغي خلاص، مش هيروح سلة المهملات، هيتحذف نهائي. وبرضه في كل قائمة من دول أنا ممكن أعرض الملفات حسب الاسم، حسب آخر تعديل، برضه تنازلي أو تصاعدي. يعني الحاجات دي مستمرة معايا في كل القوائم، حتى في المهملات. سنة المهملات دي أهو عرضتهم تنازلي أو تصاعدي وحسب الاسم أو حسب آخر تعديل أو ما إلى ذلك. ونتقابل في الفيديوهات الجاية إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.